السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال وفي احسن الظروف وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ما تنسوناش من لايكاتكم فضلا وليس امرا، وغادي ندخلوا في صلب الموضوع. سكينة مغربية في ماليزيا اللي للاسف اش غادي نقول لكم، ولا طيح اكثر من نايض في القصة ديالها، ولا بنادم شي كيشرق شي كيغرب. شفت واحد الفيديو ديال واحد السيدة اللي غادي نقول لها من هذا الفيديو انا كنحترمك، غنحترمك ماشي كنحترمك، ولكن غنحترمك على وديت السن ديالك، لان انا نقدر نكون قد بنت بنتك وما غاديش نتجاوب معاك، ما غاديش نهز انا الفيديو ديالك ونحطو عندي ونبدا نقطع ونفصل كيف ما درتي نتيا في الفيديو ديالي، لان هذا ماشي كيف ما تنقولوا ماشي من حقك انك تهزي الفيديو ديالي وتحطيه في قناتك. يعني ماشي من حقك، ما خديتيش مني الاذن. انا فاش هضرت ما جبتش لا الاسم ديالك، ما جبتش اسم قناتك، ما جبت حتى شي واحد، هضرت بصفة عامة. الا انت تقرصتي من الموضوع فهذاك شغلك، لانك انت حسيتي بان الهضرة عليك فراه غادي يكون عليك. اذا حسيتي تقرصتي هزيتي فيديو درتي عليه ال réaction، ولكن ماشي من حقك. باش نقول لك ماشي من حقك انك تهزي الفيديو ديالي تحطيه في الفيديو ديالك، فبلا ما نقول لك شنو غادي ندير. المهم وانا غادي نحترمك على وديت السن ديالك كيف ما قلت لك، لان بحكم مرا كبيرة والكبير هو الله، حنا علمونا والدينا ان اللي كبر منا نحترموه وما غاديش نطيح في المستوى ديالك. والطريقة باش كتهضري، واخا انا في الفيديو اللي هضرت عليه راه هضرت قلت المكاريب وقلت الاشرار، راه كاينين بزاف تبارك الله اللي كيهضروا في هذا الموضوع، اللي ضد الخير وضد انهم يساعدوا ما يخليو اللي يتساعد، ما يرحموا ما يخليو الرحمة تنزل، ما كيف ما تنقولوا ما يديروا الخير ما يخليو اللي يديروا. بزاف منكم عداد عداد عداد. راه انا فاش هضرت راه ما جبت لا اسمك لا اسم حتى شي واحد ما جبته. عارفه شنو كندير؟ كنهضر في الموضوع وكنضرب وكنقيس. الا كنت كنهضر بحرقه او لا كنهضر كيف ما انت سميتيها بديك الطريقة، ففعلا تما غادي يبان بانني انا فعلا واخده الموضوع بجدية وماشي واخداه كباش نطلع قناتي وباش نفعلها على ظهر واحد الانسانة، لان حنا فعلنا قنواتنا على ظهرنا في ايامنا. فاش كنت ندير انايا، فاش كنت ندير فلوغات ديالي، فاش كنت ندير وصفات تجميليه ديالي، انت ديك الساعة ما كنتيش، انت ديك الساعة كنتي خدامه. دابا شديتي التقاعد ديالك، يعني عاد دخلتي معنا لهذا المجال حنايا قد بنيتاتك، ما حطيتي راسك في واحد الدوامة. ربما كان عليك ديري موضوع، ديري محتوى اخر يكون احسن، يكون احسن لك بالنسبة للعمر ديالك. وكاع لو حبذا لو ان الانسان بغى يهضر في الدين ويهضر في الشريعة ويهضر في سميتو، حبذا لو كان الانسان خلقا كيف ما تنقولوا خلقا، يكون الشكل ديالك تكوني واحد الانسانة محتجبه، واحد الانسانة اللي بعدا عارفه الحدود ديالك بالله سبحانه، بينك وبين الله سبحانه وتعالى. عاد تهضري على هاد المسائل هادو، لان غتقولي لي انا عارفه الحدود ديالي بين الله، بيني وبين الله. لا ما عارفاش. لو كنتي عارفه الحدود ديالك بين الله، بينك وبين الله سبحانه وتعالى، غادي تكوني واحد الانسانة في داك l'âge ديالك، غتكوني واحد الانسانة على الاقل واخا تكوني دايرة غير نص فولار، وما غاديش تكوني طالقه زغباتك وباقه كتلاجي مع بنات بناتك، قد بنات بناتك كتلاجي معاهم في اليوتيوب. ربما هاد الهضرة هذه اللي قلت ربما تقدر تكون قاصحة عليك، ولكن مع ذلك باقا كنقول لك كنحترمك. لان علاش؟ لان انا ماشي من المستوى ديالك، وانتي يلاه بديتي في هذا المجال هذا وباقا ما عارفه فيه حتى شي حاجة. واللي كيستعمل جوجل و ChatGPT راه هو انتيا، راه من هضرتك راه ما بقاتش في جوج كلمات بالفرنسي. الوعي والثقافة عمره ما جاب الفرنسية. الفرنسية انا ما كنستعرفش انني انا ما كيعطينيش الشرف انني نهضر بالفرنسيه، باش نقولها لك. لان واحد البلد اللي كانت مستعمرة خلات فينا غير واحد ال vice اللي هضر بالفرنسيه. كاينين الناس تبارك الله كيهضروا بالفرنسيه حيت قراو وخدموا ووصلوا ولكن دوك الناس اللي تيكونوا غير مرة يلوحوا لك ديك الكلمة، مرة تتكون لهم في الدم. فانا عندي لغتي الام وافتخر، وكنهضر بالدارجة، وكون انا بغيت نهضر بهذه اللغة ديال البلاد اللي انا فيها كون نهضر بها، ولكن انا كنهضر بهضرتي بدارجتي بعفويتي، ما كنجيبش هكا نبدا كيف ما تنقولوا كلمة من l'anglais، كلمة من هنا، كلمة من الفرنسي، كلمة. هذا ماشي زعما غتبيني للناس راكي مثقفة وراكي واعية وزعما ناضجة. انتي راه كديري داك النوع ديال كتكوي وتبخي، كتكوي وتبخي. دابا سكينة راك دايرة راسك بحال راكي معاها، ولكن كتضربي ليها في الاطراف ديالها، كتضربي ليها في الاطراف ديالها صحاباتها، وكتقولي لها حذاري من ديك السيدة. ان كيفاش عرفت انا سكينة بهدلوها في الحدود قبل ما تعرفوها نتوما كاملين، بهدلوها هي بصح نيت تبهدلت بالخوف. بداك الشيء اللي وقع فيها، لان عارفه هي راسها غادية لواحد البلاد ما عمرها ما دخلت ليها. وباش غادي يقولوا لك مثلا تتوصلي للبيرو عندهم ويشوفوا لك داك الشيء ويقولوا لك لا سيري للبيرو الاخر وتبقاي واقفة وخصك تبقاي تعاودي لهم في القصة ديالك. وبكات سكينة، بكات تمايا حتى نشفات. هادشي راه ماشي هما بهدلوها، انا كنقول ديك بهدلوها زعما مسكينه تبهدلت في الخاطر ديالها، ماشي هما كانوا معاها ما مزيانينش، بالعكس هي راه شكراتهم في الفيديو. ولكن السيدة فعلا دازت من واحد المأزق خايب، لا فاش دخلت للحدود ديال تايلاند فاش كانت غادية، ولا فاش كانت راجعه في الحدود ديال ماليزيا. وهادشي اختي راه ما كنجيبوش من فراغ خالتي، ماشي اختي خالتي، هادشي ما كنجيبوش من فراغ. هادشي راه انا كنهضر مع سكينة وكنطمئن عليها à part على اليوتيوب. انا غادي نحط لكم واحد ال audio ديال سكينة اللي قبل ما تحط لكم هي الفيديو، فاش كانت داخله من تايلاند لماليزيا، فاش كانت داخله في الحدود. وديك الساعة كان وتا الفيديو شتي فاش تحط لكم دابا الفيديو راه تحط لكم، يعني راه كيف ما قلت لكم في البداية ديال في الفيديوهات الاخرين، راه سكينة بحكم انها حيت خرجات ورجعات وما عندهاش يعني الوقت وداك الشيء فين تصور وتحط الفيديو نهار بنهارو، راه الفيديوهات كتحطوا لكم معطلين. يعني انا لو كان انا كيف ما تيقولوا انني كنستغل هاد السيدة او لا، انا ما كيقولوش كنستغل، كيقولوا انني بغيت ندير الهوية، انني هادشي اللي كنقول بان يقدر يدخلها للحبس ويقدر يدير لها ويقدر يفعل ليها، وبان كنقول انا اي حاجة كنهضر فيها مع سكينة ها هي تخرج تكذبني، اي حاجة كنهضر مع سكينة فيها وكتشوف الفيديوهات ديالي. علاش نتوما مقروصين؟ مالك انت؟ اشنو ضرك؟ شنو ضرك انتيا؟ انت اشنو حشاك في الموضوع؟ كنهضر انا داكشي اللي كنهضر فيه حيت عارفاه كاين. انت اول حاجة ما كنتيش كاع مصدقه الموضوع ديال سكينة، وصيفطات لك سكينة وحطاتك عندها في المنتدى وخلات لك نمرتها باش تواصلي معاها باش تقنعك وتعطيك ادلة بانها راه القضية ديالها صحيحه. ما تسوقتيش ليها، مشيتي تبعتي جوجل وتشات GPT وجلستي كتفصلي وتخيطي كيف ما بغيتي، كيف ما كما يحلو لك. دابا خارجه نتيا كتشطبي في جناب سكينة، هذوك اللي كتشطبي في جناب سكينة راه هما اللي وقفوا معاها، هذوك هما اللي مدوا ليها يد المساعدة الحقيقية. لا انت ولا غيرك ما مديتو ليها حتى هي. اش من حلول عطيتيها؟ الحلول اللي عطيتيها كلهم مكتوبين في ال ChatGPT وفي جوجل. اش من حلول؟ نص ساعة وانت كتبلبلغها على جوجل و ChatGPT، بلا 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 بلا، هاد الجمعية، هاد المنظمة، هادي تطا من هنا الشرطة، القضاء، ماليزيا، وتتخربقي. اشنو عطيتيها؟ انا غنحط لكم ال audio بانني هاضره مع سكينة قبل ما تدخل في تايلاند، فاش كانت يلا قبل ما تدخل من تايلاند لماليزيا. انا راه واقفة دابا في الحدود ديال ماليزيا وتايلاند باش ندخل لماليزيا. راه باقا قدام هذوك اللي يعني قدام الناس يعني المسؤولين ديال هذوك باش يكاشيو ليا. المهم راه كيهضروا معايا دابا، كنهضر مع مرا وراجل. عرفتي شحال بكيت شحال بكيت شحال بكيت شحال بكيت، ما يمكنش ليا نبقى ندخل ونخرج بحال هكا، ما يمكنش، خصني شي حل. كنعاود وكنبكي كنعاود وكنبكي كنعاود وكنبكي، وما فاهمين ال situation ديالي كيفاش دايرة. قالوا لي لا راه كنهضروا هكا على الطلاق والولاد وهذا الشيء، ويقولوا لي الوليدات ماليزيين وهذا الشيء صعيب عندك الحال. وقلت لهم اودي راه كلشي صعيب هاد الدخول والخروج. قالوا لي عندك الحق، وقلت لهم حتى انا عندكم الحق، الدخول والخروج راه صعيب والطلاق صعيب وكلشي صعيب كلشي صعيب. ايوا بقيت فيهم الصراحة، والله حتى بقيت فيهم. كيف ما سمعتوا البنات هاد ال audio انا راه مصيفطه ليا قبل فاش يلا النهار اللي كانت داخله فيه، النهار اللي كانت داخله فيه، وبقيت هضره معاها وكنقول لها معليش غير ديري معاهم راه ديك هي خدمتهم. وفعلا حتى هي قالت لي راه ما تعاملوش معايا خايب، بالعكس حسوا بيا ووقفوا معايا، يعني بحال اللي عطاوها وقت، فهمتوني؟ يعني عطاوها وقت. انا كنقصد تبهدلت، راه تبهدلت مسكينه، راه على الخوف بعدا باش مشات، راه ما يمكنش داكشي اللي داز عليها، راه بكات حتى شبعات، لا من هنا فاش كانت غادية ولا من لهيه فاش كانت جاية. باش نكونوا واضحين، كانت خايفة ما يعطوهاش 3 شهور في الفيزا، وكانت خايفة اصلا يقولوا لها اخر خرجه عندك هذه الا بغيتي تخرجي راه ما غاديش ترجعي. كانت خايفة بزاف ديال الحوايج، ولكن ربي تيدير خير وربي تيوقف معاها، وراكم شفتوا في الفيديو ديالها. فبلا ما نبغيو نغطيو الشمس بالغربال، وتجي دابا هاد الانسانة هادي، هاد السيدة هادي اللي واش غادي نقول لك، انا قد بنت بنتك اقسم بالله، انا راه شفتك انتيا، انا ما كنبينش وجهي، ولكن ما كاينلاش الا بين وجهي، بينتو في ايام العز، وجهي بينتو في ايام العز فاش كان اليوتيوب يوتيوب. دابا ما عندي علاش غنبين لك انا وجهي، يكفي ان الصوت ديالي يوصلك. وانت بينتي وجهك، اش من صوره عطيتينا، اش من محتوى عطيتينا، اش من كيف ما تنقولوا اش عطيتينا، ما الفائدة؟ اي هذه هي الكلمة اللي بغيت نقولها، شنو الفائدة اللي كتزيدينا، اش من حلول اختي كتعطينا؟ انا ما عرفتش خالتي هاد الحلول اللي كتعطينا هاد السيدة دي، اش من حلول انت جبتي ليها؟ الحلول كاملين ديال ChatGPT راه هي عارفاهم. ما عندك لاش غادي تبقاي تطبلي في فيديو فيه 30 دقيقة، سيري لهنا، جي من هنا، دوزي لهنا، وهذا الشيء راه غتخسري بناتك وراه غديري بناتك. راه الماليزيين هو راجلها راه الا بغا راه غادي يدي داكشي للبوليس وغيشكي بها بانها كتصور ليه بناتو، بناتو تصوروا اكثر من هاد المرة هادي. راه ربما نقولوا شوية، راه ما شفتيش انت اول فيديو باش اللي دار بوم لسكينه، نهار اللي كانت دا البنات ومشى وهي غادية تابعاه مسكينه، وهو جار البنات، وكانت ديك الساعة روز مازال صغر من دابا تقريبا، يلا عندها عامين، وديرها في الكارو وجار رازان وغادي كيجري قدامها وتلفوا عليها وما بغاش يجاوبها. واحد الحالة البنت باقا كترضع الرضاعة و les couches. انت ما شفتيش انت سكينة، يلا انت بغيتي تجي تعطيها الحل. هاد الراجل اللي كتقولي عليه هادشي سكينة راه عارفه اش كدير، عارفه شنو كدير، فبلا ما ديري راسك خايفة عليها، بلا ما ديري راسك زعما راه انت معاها وحنا هما اللي غنجروها للهوية. انا ما عندي باش نجرها للهوية الا بالخير، بالعكس انا صححت الصورة ديال سكينة في بزاف ديال الحالات، بزاف ديال الناس اللي حد الساعة مازال كيكذبوا، كيضربوا لها في شرفها وكيضربوا لها في عراضها وكيضربوا لها في جسمها اللي خلقها الله سبحانه وتعالى به، وكيضربوا هي على الاقل واحد الانسانة مستورة، واحد الانسانة باخلاقها، واحد الانسانة عارفه بينها وبين الله وما كتكذبش في قضيتها، ولاش صورت قضيتها. وحنا ماشي حيت حنايا ما نكونوش حنا ولاد الحرام او بنات الحرام باش نجيو حنا ونكونوا ضدها، حيت هي كاين اللي ضدها بلا والو، ضدها بلا والو، باغي يكون ضدها. السيدة ما قايصاه بوالو، ولكن خاصو تيبدا يقلب ليها على النقاط اللي منين غادي يدور ليها. من الاول حكا راه كدابه، كنتو كتقولوا كدابه، من بعد ما بقاتش كدابه، ولاو الصحاب، ولات القضية حقيقية، صافي درتوها حقيقية، ولاو الصحابات حكا غادي تيستغلوك بعد من الصحابات. علاش هاد الصحابات؟ حيت يلاه مدوا ليا يد المساعدة، من بعد ما بقاوش صحابات، ولاو حكا ولادك ما تصوريهمش، ولادك غتصوريهم. قلتي لي واحد النقطة، انا ماشي بحال كنهز فيديو ديالكم تنفصل فيه وندير ونخيط ونشرك، انا غير كنتذكر نقطة بنقطة. انتي بيني ولادك تما وديري لهم بحال ما هكا وشوفي واش غادي يجيوك. القوانين تختلف والعلم لله، القوانين تختلف. وانا الهلا يحطني لا انا ولا جميع المسلمين في الوضع اللي فيه سكينة. سكينة ماشي جات ودارت الولادة بحال ما هكاك، سكينة براسها كتقول الهلا يحط شي مسلم في هذا الوضع اللي انا فيه، لان في واحد الوضع ما تحسدش عليه. علاش انا غنوض نصور وليداتي بحال ما هكاك وانا ما محتاجاش؟ علاش انا غادي نوض ندير مشكل ونصور ولادي؟ لا يوصلني لداك الشيء اللي واصله ليه سكينة، لا يوصلني لا انا ولا جميع المسلمات. الا سكينة صورت فراه مليار وحده ما غاديش تبغي تصور، لانها عندها حلول. والحمد لله حنايا في اوروبا كيتوفروا لنا بزاف ديال الحلول. واخا يكون عندك مشكل ما تحتاجيش انك تصوري وديري قاده بك الدولة، وانت غتكوني ادرى بذلك. ولا دخلي لجوجل دخلي ChatGPT، بحثي، دخلي بحثي على القوانين ديال اوروبا. واخا راكي في اوروبا راكي جاهلاهم، ما تحتاجيش ديري هادشي. قادين اوروبا قاده بولادها، اي واحد كيحمل ال nationalité قاده به، عارفه شنو كدير، ما كتخليش لك فين تنفسي ولا تقولي خاص ولدي ولا شي حاجة على الولاد، على الاطفال. هذه باش نكونوا فاهمين فيها. فماليزيا تختلف، لربما داكشي اللي كدير سكينة لو كانت هنايا ما غتحتاجش ديرو. ما غاديش تحتاج باش توصل هي لديك المرحلة اللي فيها، لان كاينين القوانين الحمد لله. اوروبا فيها قوانين الحمد لله والشكر لله زوينه، باش نكونوا فاهمين في هذه النقطه. سكينة لو كانت فيها ما غاديش توصل لهذا الشيء اللي هي فيه دابا. وكاينين الناس تبارك الله اللي انا كنعرفهم وصلوا في مشاكل، طلقوا، عندهم مشاكل مع الازواج ديالهم، حماتهم الدولة وحمات لهم الاطفال ديالهم، عطاتهم الديور فين يسكنوا، الاطفال ديالهم كيشدوا مساعدات باش يقراو ويشريو الحوايج، الام كتشد واحد الايوضه باش تصرف على ولادها، ما كيخليوهمش يقولوا ما كيخليوهمش. فبلا ما تقارني ليا اوروبا مع اسيا، بلا ما تقارني، كون كنتي كتعرفي في القانون وتعرفي في هادشي انت ما غاديش تقارني اوروبا بماليزيا. ايوا المهم هادشي غير كتوضيح النقطة اللي قلتي لي خرجي ولادك. انا ماشي بليده وماشي ما عنديش العقل انني نخرج ولادي ونصورهم بدون موجب شرع. سيري خالتي ديري شي حاجة، شي محتوى اللي يليق بيك، يكون ارقى من هذا المحتوى، لان هذا اللي كديري انت اللي كتسميه انا كنعطي حلول، راكي ما كتعطي لا حلول لا والو، راكي كتعطي الزفت، الزفت اللي كتعطي ماشي الحلول. راه كل داك الحلول اللي عندك راه كلهم عندهم، راه جوجل تبارك الله، ماشي غير جوجل، ChatGPT دابا اجبدي ليا ودنك وشوفي شنو فيه. على انا شنو كنقول من ChatGPT؟ ياك ما هاد الهضرة اللي كنقول جا نجيبها، بالعكس انا كنهضر عفوية، انت كتعتبريني جاهله وما عارفاش حيت كنهضر عفوية. ما كون كنحط واحد الجريدة انا حدايا ونبدا نقرا عليكم هنايا الزاور كلاني انا وليت مثقفة وواعيه وتطبنا هنا وما عرفت فين واصله. لا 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 لا، انا كنهضر تلقائية، كنحلل ونفصل في الموضوع فقط. سكينة دابا في واحد الحالة يرثى لها، سكينة مدمرة نفسيا، السيدة كانسانه كانثى ما بقاتش هي هذيك، ما بقاتش هي هذيك، الله يكون معاها. فانا كيبقى فيا الحال مني كنشوف شي ناس ما كيراعيوش ليها وكيبداو يضربوا فيها كيف ما تنقولوا دقه مورا دقه، كيبقى فيا الحال، لانني انا ديك السيدة كنهضر معاها وعارفه شنو كتعيش. راه داكشي اللي كتبكيه في اليوتيوب كتبكيه في الخاص البنات، اقسم لكم بربي الكعبة وربي شاهد عليا في هذا النهار، الا ديك السيدة اللي كتبكيه في الخاص كتبكيه في اليوتيوب. تخيلوا معايا كنكون نهضر معاها عادي وكتبدا تهضر ليا على موضوع وكتبقى تبكي، كتبقى تبكي بلا تصوير. تخيلوا معايا، وانا حياتي تدمرت وبناتي غنتفرق عليهم، بناتها فمها غير بناتي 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 غنتفرق عليهم، بناتي غادي نتفرق عليهم. السيدة غتهبل. غنوضو حنايا تصوريش حكا القانون غادي يديوك، غيديروا لك الراجل، وحتى هذا الراجل يمشي يموت. فين هو هذا الراجل؟ فين هو؟ لا انت ولا غيرك، فين هو هذا الراجل اللي نتوما ضاربين ليه 1000 حسبه وحسب الراجل يمشي يديكلاري بك يدير لك يفعل لك؟ فين هو؟ يبان بعدا، يبان، هي بغاتو يبان. كونوا شوية تراعيو المشاعر ديال الغير، كونوا شوية تراعيو للناس. فلا نتوما كنتو ما عندكمش احساس وما عندكمش ضمير وما عندكمش كيف ما تنقولوا، ما عطاكمش ربي واحد الانسانية الكافيه، فراه ماشي كاع الناس بحالكم، ماشي كاع الناس بحالكم. وسكينة كاينين وجوه الخير اللي كيوقفوا معاها، بغيتو ولا كرهتو. وداك النوع اللي غيدير تيبخو يكوي بلاش بلاش، عاش دبخانك عندك بلا ما تبخو وتكوي. انا معاك ولكن ماشي معاك. ما تكوني لا معاها غتقول لك انا ماشي معانا مع الحق. اش من حق؟ الحق هو ان السيدة مظلومة، السيدة مكرفصه، السيدة مهلوكه نفسيا جسديا باش ما بغيتوها، السيدة مدمرة مدمرة على ود بناتها. السيدة كتعيش واحد المشكل نهار من نهار بعد نهار كيمص منها الطاقة ديالها، غادي يبقى يمص منها الطاقة ديالها حتى تنفد. ما لقاتش حل لحد الساعة، ماشي ما بغاتش دير الحل، ما كاينش حل. راه ما يمكنش هي هادشي كامل اللي كدير، ما يمكنش هي هادشي كامل اللي كدير غير هكاك بغاتو. حتى شي واحد ما كيعشق انه يعيش المشاكل، واخا تكون تتخلص مع مليار في الشهر. على العموم مسحي داك الفيديو عليا، انا نقول لك من هنا ماشي حيت على شي حاجة، ولكن ما تحطيش ليا صوتي عندك. الله يرحم لك الوالدين اخالتي، ما تحطيش ليا صوتي عندك، والا غادي نتاخذ شي اجراء واحد اخر. انا قلت لك في هذا الفيديو وبلاتي هي احسن احتراما لك، احتراما لسنك، لانني كيف ما قلت لك راه نقدر نكون كاع قد بنت بنتك. لا عندك شي وليدات الله يخليهم لك. حيدي داك الفيديو، لاننا فاش هضرت بالاجماع، ما يعني ما هضرتش على كل واحد بوحده، ولا عطيت الاسامي ولا الاسامي ديال القنوات. ما حطيت تصويرتك، هضرت بالاجماع. ما كايناش غير اللي كتهضري، كاينين بزاف منك وعدد منكم. هذا هو اخر كلامي. شكرا لكم كاع البنات اللي واقفين مع سكينة محايدين، وحتى اللي ما عجبوش الموضوع كيخلي تعليق اللي تشكر عليه كيخرج. شكرا لكم من القلب، شكرا للناس اللي كتشكرني وكتشكر كاع البنات اللي وقفوا مع سكينة وواقفه مع هذه القضية بالخير.